نحن في les rails او كما تسمى طريق تاع الغنية اللي غنتها، قالت لك الماشينة بعيدة. هذه تاع الماشينة تاع بكري. ها تاع طريق ها طريق تاع التران هذه.